مرحبا كما يصنعكم خبركم تملكتنا الساعات زز مرضنا يوم حصرت زيناتنا بخم كنبلينا سناي مكتال وردا امبالاجه اب زبنه مهرت 2017 عام تمرت لعل 9 هكتار مريت بزرعتي نمشفان يسرح كم زلو ممحدار اتا وردا افليطو مفراينت حرشا 2017 ماخذ زغبره ببركو زركب سمويان امرارحان مدرخ من نقنا مفراينت اساليطوم تساتفت مدرخ كاب حلف عمز زحشئتوت نخركب بمصعر كاب تصبيانت نموصا كلهم اتاوتات حرشا حرستاي كتقم كم زسرحو تزاريبوم اتحوار كيد سراح زراعتن هولتيكالتشرن وردا امبالاجه ايتدس بلوطاسو كلاستر ماخذ زغبره سرحت مفراينت كم وردا امبالاجه لعل 9000 هكتار بزراعتن ملماع استوادد سراح يوغن كم زلو غليصوم حلاف زفر قطبا وردا امبالاجه ايتتغل صغاي اب 2017 عام تمرت زحش مهرت نخركب كنسرحينا يلو بفلاي امت اتتاو متقامن باكيج حرشا مبصح مدابريا حلوا هافت تفطرون هافت انسسان وصيتاو سراح كنسرحينا يلو اتوم حلافي كم ركب صبصاب حبريتا ركب وردا امبالاجه كبارلما عباي بريطانيا هلو كنتات تقرأ ملكيتو داقم نزتل على حساب منستر قدرات أفريقيا عباي بريطانيا بدبدبي أبزحاب وملاش عباي بريطانيا أب تقرأ زلاغ السلام نخعسل قدام النت سريعة تسرح اللو قدام مهانو قليزهم منستر قدرات أفريقيا لورد كولينز أبز صحف ودبدبي أب تقرأ سلام محلاو نعباي بريطانيا قدام النت زوهابو إزبولون تخون نزن مرققات دما بتناصلن مسمرق تأكالاتن كوينا تكايدو ديبلوماسيا وزعري أطنا راح تقصلالو مخانا حبيرهم اب اثيوبيا امباسادر انجليز خونو امباسادر دارن ويلش بغديهم نمولؤنت تغبرا مقراص تصابؤتا سممع بريتوريا هاغروم حزون صعراطنا خيراهم تقصلالو غليصهم امباسادر دارن ويلش تمالي مس حدش بريزيدنت كيزيام محدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ከምስተራኸቡ በመረጋጋት ሃገሮም ሕዝውን ውዕል ፕሪቶሪያ በሙሉ ንኽተግበር ኣብ ኢትዮጵያ ሰላም ድሕንነትን ልምዓትን ንኽረጋገጽ ኣበርቲዓ ከም ትሰርሕ ገሊጾም ሚኒስትር ጉዳያት ኣፍሪካ ሎርድ ኮሊንስ ኣብ ዝጽሓፍዎ ምላሽ ኣብ ሰሜን ኢትዮጵያ እናተጋደደ ይኸይድ ዘሎ ወፍሪ ስክፍታ ከም ዝፈጥር ኣብቲ ከባቢ ነባር ሰላም ንምርግጋጽ ኣብ ዝግበር ጻዕሪ አንቀፋይ ከም ዝኸውንን ዝገለጹ እንትኾን ብወገን ዓባይ ብሪታንያ ኣብ ትግራይ ሰላም ንኽዕቀብ ቀዳምነት ዝወሃቦ ምዃኑ ገሊጾም ከም ጸብጻብ ሃፍታይ ባህረ ሙሉ ካላይ ብርኪ ቤት ትምርቲ ሰለኽለኻ ተመዛብል ተعقيبو ሙሉ በመህላውም በጊዜያዊነት በቆርቆሮ ተሃኒጾም ግልጋሎት መምሃር መስተምሃር ዝወሃብሎም ዝነበሩ ክፍልታት ብንፋስ ከም ዝዓነው ቤት ጽሕፈት ትምርቲ ወረዳ ላዕላይ ቆራሮ ገሊጹ 15 ሚያዝያ 2017 ዓም ተምረት ምሸት በዘጋጠመ ዘይስሩዕ ንፋስ ካብ ታሽዓይ ክሳብ 12 ክፍሊ ዝመሃሩሉ ዝነበሩ ልዕሊ 8 መምሃር ክፍልታት ጠቕሊሎም ከም ዝዓነው እቲ ቤት ጽሕፈት ገሊጹ ተምሃሮ መምሃር መስተምሃር ጦጠው ኣቢሎም ከም ዘለውን ብዝተኻ على داغم ጽገና በመክያድ ተማሃሮና ማዕድ ትምርቲ ንኽመለሱ ዝምልከቶም አካላት ዘድለ ደገፍ ክገብሩ ቤት ጽሕፈት ትምርቲ ወረዳ ላዕላይ ቆራሮ ጸውዑ ከም ጸብጻብ መለስ አባዲ أمرارحان سرحتنياتاتن حفشاو هوسبيتال سحول شرا ولنتاو وفر لقسادم أكايدوم زتكادم بملقاس زيتكا هيوت نمدحان كل حبرت سب دب كلقس نملقاس دلويك خونن يقبا إلهم وانا كايد سرح حفشاو هوسبيتال سحول آيتا إرمياس قعش كافتو وفر لقسادم أمرارحان سرحتنيان ات هوسبيتال بركت زبالة كارت اتدم كمستأكب زغلصو اتحباري بانك دم آيتا قبر ميكائيل ولد قبريل أبزحز اوان تقلب دمن قرب دمن زي ممتطان بمهلاو كل سب دم كلقس تصويعهم كم تصاب ركب حزبي هوسبيتال شعشرة
አወረዳ እገላ በሰንኪ ጆኖሳይዳው ኪናት ዕንወት በጽሕወን ዝነበረ አብያተ ትምህርቲ ሕድሳት ተገይርለን ናብ ግልጋሎት ከምዝኣተዋ ተገሊጹ ከም ሓበሬታ ቤት ጽሕፈት ዳግመ ህንጸትን ሕውየትን ትግራይ ብምትሕባር እቲ ቤት ጽሕፈትን ብድጋፍ ባንክ ዓለምን ብዝተረኸበ ገንዘባዊ ሓገዝዩ እቲ ሕድሳት ተኻይዱ ዘሎ ኣካል እዚ ድማ አወረዳ እገላ 3 አብያተ ትምህርቲ ኣብ ከተማ ገርሁ ሰርናይ ዝርከባ 2 አብያተ ትምህርቲ ከምኡን እገላ ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ብህጹጽ ግብረ መልሲ በጀት ቀሊል ጽገናታት حدثات بمقبار ناب قلقالوت آتينا اللواخبل بيت صحفة داقمة هنصة حوية تقراي حبيرو كم تصاب هافتاي بحرة حتصرت زينات الساعات زازمنا لوام قبر كدان مساخم صنيحي سلام